Hello, this is Microphone Media. Please like, subscribe, and share. Thank you. سلام دعنا هذا اللي يتحدوا لكم دهان حديركم لا عالم زلهم سمعتنا سلام ناخذكم يخون زي مايكروفون ميديا حدش زخونكم كعامة بزاحات سبسكرايب زي غوركم تري له سبسكرايب غور سمعتي بزح زرزرياتني هين وهيله معناتهم كالات حصر ربنا احنا مسؤولكم مالتي إن سبسكرايب غور لايك شير نجيركم نجمروا نعدمكم نافتو هذه دالنا لكم زلنا سلسته زحقسو زينا منجستي تግራይ ግዚያው የብሉ ክልላው የብሉ ታይና ድብለልና መንግስቲ ትግራይ ጣዕሚ ደስ ብል ሰማዕቲ ካው ጀምርኩም ከምትحጎሱ መንግስቲ ትግራይ ዝብል ትግራይ አደትከውን ያ አየሁም ኮሚሊ ዶክተር ደብረጽዮን ለማ አንተ ተዛረብ እንተሎ ፕሬዚደንት መንግስቲ ትግራይ ተውሂሉ ይተጸውዩ ፕሬዚደንት መንግስቲ ትግራይ ፕሬዚደንት ክልላዊ ገለመለ ዝባሃል ይብሉን ግዚያው ዝባሃል ነገር ይብሉን ናዚያ በጣም ስለዘሐጎሰትና ቀድመ ቢላህ ነገርኩም ይለይ ሓለትውን ሰማዕተይ ካብ ዝመጹ ጀምርካ ዝለውጥ ካብ ዝመጽ ለውጥ ንበለስቲ ለውጥ ንበሎ ነዚ ንዛ ቪድዮ እዚያ ካብ ዝመጽ ሓጺር ግዜ እዩ ግን ብዙሓት ከዓመ ትድውልና ትጽሕፉልና ትልእኹልና ኣለኹም نحن عم بعلتنا خن من السوسياليين خيل نتزمل كوت أكلنا نحتت تعيد كيد زلون تعيد حتت نحتتكم من أغنيهم تعمز جورز اللو دبرتين مشام ترى حكوا يكونن زغل لي قال سزت جبره سأت كويلهم كم تناي قدم كوهينا نتايم زجورز اللو تو بكربيتون من ريون زلنا تو بريزيدنتون وسرحت سرحين ريون زلنا تاي جبر اللي بتقرأ جلمة لكم ناولكم تحطوا أنا ون بعلي زحطوا زنوركم نسخاتكم تحطونا أنا وني حطو نسخاتكم تزي حطتكم منون تايم زجبر زلوا أما معلتين تيكونس أفرق معلتي بزوح علي سلسة شدش ورحتات زود تزاتو يلو تنقوروا له زنوركم فصيمكم وصيهم عندهم تايم زجبر زلوا يبل نيريم جن هذه نغيرو من اللو سلسة زحقوتا زيناتات منجست تግራይ እንታይ يزجبر زلوا እንታይ يجبر له ما أذكى خودو أيو እንታይ አየንተን ሰለስተ ዝብለኩም ዘለኹ ዝርዝር ቢልና ንስማዓየን ቶም ጸላእትና ዘይገበርዎ ዘይሰርሕዎ ነገር ይነበረን ሰማዕተይ ጸላእትና እንትብል ተልኹ ቶም ባንዳ ኣብ ውሽጢ ኣብ ግዜያዊ ምሕዳር ናይ ነጌታቸው ዝነበረ ማለት እዩ ታደሰ ወረደውን ሳልሳዮም እዩ ካብኣቶም ዋላ እንተ ዘይገዲዱ ዘይረአ ኮይኑ ሰላሕ ጉልድም እናበለ እዩ እምበር ግዜያዊ ምሕዳር ዝበሃል ዝነበሩ ሰብስልጣናት ኩሎም ቶም ላዕሎ ወሰንቲ ዝኾኑ ማለት እዩ تشرح زي ناي كلهم ينيرو منجستي بفلاي ودب حوحت نمفراس أنا بمنتايكم زري وير أيردن ونت المزراب أبي أحمد تحقق حقوسي الكاس اندحرت ودب فريسكا اندحرت زلو كل نيتورك اندحرت بتاعت إسكا بدحريو حزب تግራይ كمتشو اليوم ويس نساتم شح عامة يوم كنورو أنا يردن ونت المزراب كابل بيز نوركم الله سمعتي زي سرحوا ነገር ግን የለን ብዙሕ ነገር የምሰሪው ብዙሕ ሸርሕታት ይተሰሪው እስቲ እንታይ ክሰርሑ ዝነበሩ ኣብ ወረዳታት ይቀሪ ኣብ ዞናት ይቀሪ ኣብ ጎጣት ይቀሪ መራሕቲ ሓለፍቲ ናይ ውድብ ሕወሓት ዝተሸሞይ ትበሉ ዋላው ሰራዊት እውን ውሽጢ ይትበሉ እዞም መንቃሕቲ ገለመለ ዝበሃሉ ምልሻታት ይትበሉ ኩሎም ናወልኮ ይኮንኩን ኣማ ኣኸሎም እትዮም ብዙሕ ፍሽፍሽ ሰርሑ ዝነበሩ ብዙሕ ዓገብ ብዙሕ ዘረፋ ብዙሕ ህዝቢ ክማረር ዝገብር ነገራት ዝገብሩ ዝነበሩ ኮኔልካ ይተሰሪሕዎ ስለዚ እንታይ ዝግበር ዘሎ ንዝብል እስቲ ናይ መጀመርያ ህዚ ንቶም ከምኡ ፍርቂ ሚልዮን እናተውሃዎም ናብ ኣካውንቶም እናኣተወ እግርግር ዝፈጥሩ ዝነበሩ ህዝብና ሕዋትና ንክድፈራ ምዓም ብባዕልትና ብጣዕሚ ብዝሕፍር ኩነት ዝገብሩ ዝነበሩ እንታይ ይግበረሎ ካው خافتم ዝብልከቶም አካል ዝተነገረና እዩ ንነገረኩም ናው አንስ እንሕለፍ ሓቢርና ንስማዓያ ኣብ ሕጊ ምኽባር ኔት መንግስት እውን አወዳዱ ይዘርግሕ ይላዚ ኩሉ ነገር ብመልኩ ይንቀሳቀስለይ እንታይ እዩ ሕጊ ምኽባር ከመይ ጌርኩም ተጀምሩ ኩዎ ዘለኹም ብደንብ ዝርዝር ቢልካ ሩሑቁን ዘሎ ሰብ ስለዘይርዳኦም ኣኼባታት ይግበረሎ ማለት ድዩ ከመይ ጌርካ እዩ ወይስ ህዝቢ ይጥቁመሎ እገለኹም ዝይገብር ነይሩ እገለኹም ዝጥፋት ዝሰርሕ እዩ እናበለ ድዩ ወይስ እስቲ ብደንብ ዝርዝር ቢልካ ንገረና ኣብ በየወረደኡ ድዩ ኣብ ኩሎም ኣብ ሙሉእ ትግራይ ድዩ ዝይውን ጌርካ
بدم بس فحبي كان قرنا أنا سو مولى تقرأ إن تخبر ذا الحدي خمايو بخمايو أنت فليت أمنا من ذا الكعمي تسراوي سليان لوي إيش ماني خمس زكابر نيرو ماني انتايب برنيرو كلنا قرب بوليسين كاو من اللي عايد من اللي شاتو ناي حد حلاو تو هايلو من اللي شاتو قبلو بتاويو كاو زملو تيخون ناي او سفر كاتاي قبر تاي كايد ودى كالا تاي قبر تو من اللي شاتو نعوزو على سراحي بو انتار كعامي توم ناي قدم تن ناي تاويا مرحتي ناي كوشات مرحتن يو سواتو مرجع سوسو عالم ما سوسو قنيم كان طارق عام فتوزو سوسو استغورو كمان قصت سرحتني استغورو سوسو كلن مسرح خلي من عم بقلتي تو على انه وقتو منقستي ملس اي ملس خركر نور لساعات من سرحتني تو حزبي مرار حنت سوسونا له كلن قام مرار حاول يشكرنا له وخمس كايدة خدلو نوزو زي مستنا كايدة نتعلم جمجمة ونيري أفتو جمجمة نسو كل نقدر استنا قر وصل زخان حستم كلن اتحادنا بخمس عينة متر ترومين هذول فيزو كمار حنا تون ناي تابع ناي كشات مرار حاتم من الشاتات تون ود كلا خمسي نيرو خمسي قبر نيرو هذا سدرا سوات سدرا حرونيات سدرا تقارن زخانة زناشو زنارة بكهم تقرأ من حاني يكونون قوت يوم طمي ومويك عم طمي يوم موزح منبر من هذا عينة زارو بنورو هم تاي توقي سوم يوم استيرات وهايلو نا حق مساعته بحق عمنا وعلى مسرح لو مرمراون بوزح نقر أو فتح ذي حق كوري لنا وبوليس تاعتهم وبوليس تاع مرمرا استقورهم كسبب دي سوا خيدو أقرقر نخفت رسلت على سواتي يوم ترى يوم نيوهزي خابت دي سوا سلتينهم تمليسهم سو تقرأي تبتينهم نيرهم تقارو مقالة توطاتهم تو قدام أي نارك زوام محدار ننجيتها زمر هو نارو ننتظر كان وديهم ذوقهم ناو أديسوا خام سلطان وسيدهم خمجر كها زتوديو خمجر كها حنفش استفتر خمجر كها حمز العلزول كل نجار سلطان وسيدهم ناو تكرايش تمول سو عاد دشاوا خيدم سنتر نالو حام ناو حد اكاونتهم قصا 500 شيء تخفينو زموتو سوات حزنا نين حزي وي تمام زغرمي مو هذه زيام بالتفعال باركز اتو دايهم كازيا ترديهم زنهم اتو مخات هذه اني مريتنا توريرو زلو مريتنا خنا ملسينا انتيلكا اما اخلكا خمزيهم زمسلو ገንዘብ ተኸፊልዎም እማኻ ዓመው ቁልፍ ዝኾነ ቦታ ተቐሚጦም ዘለው እና ምሳና ዘለው መሲሎም ዝሰርሑ ዝነበሩ ግን ካብ ህዝብ ዓይነ ክስወር ዘይኽእል ስለ ዝኾነ ህዝብ ግን ስለ ዝፈለጦም ጥቁም ይውጾም ኣሎ ስቁልካ እንተ ዝጅመር ተብተቢልካ ግን እንታይ ይኸውን ኩሉ ዝፈርሰካ ሕብረት እዩ ሓደ ኮይንካ እትገብሮ ነገር እዩ ኩል ሻዕ አሸናፍ ዝገብሮ ህዝብና ውሕዳት ኮይኖም ተዓብይ ሓይሎም ባዕሉ እዩ ፕሬዚደንት ኢሳያስ አፈወርቂ ሓደ ግዜ እንታይ እንትብል ሰሚዕዮ ናይ ትግራይ ጥንካሬኦም ሰሓድነቶም እዩ እንትብል ተሎ ሰሚዕዮ ኣለኹ በዝነይ ሰሚዕዮ ኣለኹ ናይ ተጋሩ ጥንካሬኦም ሓድነቶም እዩ ሓደ እንተኮይንካ ማንም ኣየሸንፈካን ሓፂን ማለት እዩ ሽዑ ትግራይ እንታይ ትኸውን ረመጽ ትኸውን ማለት እዩ ተቃጽሎም ሓልሓል ተብሎም ስለዚ እሱ እዩ ዝግበር ዘሎ እቶም ውሽጥ ኮይኖም ብገንዘብ ተዓሲቦም እግርግር ዝፈጥሩ ተዳልዮም ዝነበሩ እና ፈጠሩውን ጸንሑ ይረየለው ይሰረለው ይመርመረለው እዩ ዝለና ዘሎ እዚ ኖርክ ናፍቲ ዝቕጽል ንሕለፍ ሰማዕተይ ቶሎ እናልኩ ክውደልኩም እቲ ካልኣይ ከዓመ ናይ ተወከልቲ ህዝቢ ኣፈ ጉባኤ ምክትል ኣፈ ጉባኤ ብኣመዝ ተመረጹ ማለት እዩ ልምዓንቲ ዝሕለፍዎ ፍጻመታት ኣሎ ንሳ እውን ሓጻር እያ ናይ 2 ደቂቃ እያ ንሳ ሓቢርና ንስማዕያ ናባና ንሕለፍ ከዓመ ቤት ምክሪ መንግስት ትግራይ ወይዘሮ ኪሮስ ሓጎስ ምራሕ መተሓበሪ ኮሚቴ ቤት ምክሪ መንግስት ትግራይ ግንቦት 5 2018 ዓመተ ምህረት ዕላው ስራሕ ጀሚሩ እቲ መተሓበሪ ኮሚቴ ቤት ምክሪ መንግስት ትግራይ በአፈ ጉባኤ ቤት ምክሪ መንግስት ትግራይ ወይዘሮ ኪሮስ ሓጎስ ምራሕ ኮይኑ አባላት መተሓበሪ ኮሚቴ ቤት ምክሪ መንግስት ትግራይ ድማ አፈ ጉባኤ ምክትል አፈ ጉባኤ አከብትን ምክትል አከብትን ቋሚ ኮሚቴን ዝሓዘ እዩ ንውዕል ፕሪቶሪያ ስዒቡን ዝሓለፉ 3 ዓመታት ተወንዚፉ ዝጸንሐ ቤት ምክሪ መንግስት
تجري منقست إثيوبيا وعلى بريتوريا تجبره وبزي مجبرن حتى تجري سلزي تبلسون حزب تجري نموتن سكياتن كم مقلع حليفه منقست إثيوبيا توعلي سلزة فرصات وزيفوت أنا حبيت مخري منقست تجري نابس روحهم مملاسو زذكريو لزعيبون ميازي عسران شوعتن كل تشحن عسر شو منتن عام تمرد شاد شاي زبن شاد شاي سرع قبائي وزكايدة بيت مخري منقست تجري نويزرو كيروس حقوس أفو قبائي بيت مخري منقست تجري نويزرو محرت برهدما مكتل أفو قبائي بيت مخري منقست تجري ممراتو يذكر سامع هو سمعتي بيت مخري منقستي تجري سروح جميرو اللاوي سروح جميرو أفو قبائي ناي توكلتي ناي بيت مخري منقست تجري منقست تجري سمعتي زي دقاقم وعيهم كل شيء أنا كن وصية كابا خاب مغلى ثلاثة لنايا كلهم منقست تجري نالي مسوي زلوا ريجينال زبهال نجار يلا برو جزياو من محدار زبهال نجار يلا زي بقى منقستي تجري تعمز عقوسي نفس قصة النحلف اتصال ساي تجرخ عام سمعتي توم أبا هارا مريت زبهال عفار طرح انت يكون أبا أقول مريت زلوا سقطة خبابتات زلوا ببزحات تمليسهم اللو هزي ببزحات زي كعب صعود سلسة تقور اللومي حدث سراويتنا أوش زلوا بدعامي أسريو كل النجار مرمرو كل نجار تداليو نودعيو كم زولكم أو كل يوم إذا ما أتيم نيرهم بتعمو حدات جن كبلا شو زخلو أوش تخاخينهم في الله وسراويت كعامة كله كاب سراويت زحبايل خاف هزب زحبايل يفولت ويم جنك هذه كل نجار صاريها كل نجار توسين له إنكاب عفارم يخون أو سقط أخيدم زنورو أقوم مريتم كيدم زنورو يخون ببزحات تمليسهم الله هذه قدم وجه نعدنا إلهم وجه خمسة يقارة تردي وميو وجه خمسة يقارة تنجير وميو بعبي أحمد نساتهم كسدهم يزدل لذلو أنا يلو كل كبير يزدل لذلو سراويتو أي سددن عبي أحمد ندحر سراويته أي نا إثيوبيا مكلاكيا ندحر ذي سدي ده من ما يقولون اليوم نساتهم يوم زقوا زلوا أنا زفلت أنا قرية لين كفلومية زبها اللي ينزلوا إن صار كانوا نسخة شفانها ونا بعيرم تشفانها ونا بعد هذا نقدر قبرنا نمبر نحن علمنا هنوقعنا خنبتاتنا مينات سراويتونا ما أخلو اللون أيام سمعهم وا تسراويتون أفت ما أخل سراويت اللون أيام بزحات نساتهم يوم زور ريزلوا بتعمو حدات يوم أنا أقول لكم هذه خاب ميليتري كم زنا هذا سمعناكم كنا سمعت الذين دلي نمبر مش ترى حليف كام هابي سلزخوا نمبر يفولتوا يوم تما وزلون بقناعتهم يحطوا من يرميهم زين خيد كم زي كوي وهاهم الله كم زي زبل عني هو كم زي يونيفورمي وهاهم الله مريت كو وهاهم يتبهيل الله بانك جنزب توهي ومتقمت اللهم يقلم اللي ناولو كافتوز مسرعب كوسلوهم فتنات الناقور سلسانعيو لازم ساعتهم جن يقرأ حديثهم المهم زهنا جرزي حمزي أنسمع لنا يقرأ حديثهم تلقيهم طويلة حديثهم يقرأ زحاته تلو زي حديثه خامة سوق زوال خامة تاريم نسخة يزيد قدر لك كاتويل تخيل توهيلهم ترى خنا نبدأ لخيط كي تخيلها تزي كوين جن تسحتات كأمن طويلة يسار يزلو تو عملي ترى برزلو زور كي أعطيه خزارة بكم عيدلن جن كل نجارسين سرحنا زلنا كل نجار دلو نخوين يعني نجار ذلنا كل نجار يدلي سنك يدلي بزح نجار يزدلي هذا الزر كاز يجي كبهالي يقبون توم زنورم بقى لزنور عجير زفوترو خافن تجيتها ما إنه تحدث ورا ده جميركا كلهم كانت موت أيام كوينم زنو خنتيت كوينم يوم كنتيت تندي أواجه زي بالله محام كلال نفاس وسدا كم أيام كوينم منه تعزي ما يزعل زلو هذا جزايا بقى خرطاي صوتو يسبل عيساتيو حال نجار زد اليومون لمدلواتهم يو زدلوا يقبروا جن وصيخان مزار ملفلاف زبهال نجار يلن إتا زربوش لازم نورو فيسبوكون أركب ملو هذه عب منجست تجري أتيا سلذي من مزوج نجار يلن أفتاز حالفة فيديو انتلناكم نيرنا يقرأ حتى تلو واحدة مجلس أون كوصل له وتعدى سوري الناينا تقدم هذا الوصاء ناتي نبرن يقرأ بزوء حتى قبله يجبن نيرو خرخ خفي يجبن نيرو ده هذا عام من نجار زلت فوق نجارية باللين
كل ነገር حليفه هي መንግስት ትግራይ ስለዚህ አነ በሰላም ኮይነ እንተስ ከነብር እንተስ ከኸይድ እንተስ ደለየ ነገር ክዛረብ ይኽእል እዩ ማንም ዝኽልኩ ለየለ እንተ ልዒለና ዲሳይ ከኸይድ የንተሉን ኪድ ክባሃል እዩ ዘምጽዎ ነገር ከም ዘይብለ መወዲሳው ኮ ተሐቂም ኮ ተወዲየ ማዝ ሁሉም ተመወዲሳ ዝኸደብ ቴሌቪዥን ትሪእዎም ኣለኹም ትሪእዎም ምክንያቱም ክዛረብዎ ዝኽእሉ ዝነበሩ ተዛሪቦም ወይም ንሓሰት እናወሰኽካ ጣዓምካ ብዙሕ ነገር እናገበርካ ህዝብ ብዙሕ ኣብ ቴሌቪዥን ዘይተረአዩ እዩ እናምፀኒ ሳሞራ ቆመጣ ሳሞራ እና ክንደያውን ቅልቅል ትብለላ ክንደያ ብዙሕ ጉድ ኣለዋ እዩ ብዙሕ ክነውፅኦ ኢና ቀረባዋን እዚ እናዋልኩ ንህዘው እዚኣ ኣህለን ሰማዕተይ ክሻዕ ዝቕፅል ግዜ ሰላም